ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون سبيسيال. الفيديو ديال اليوم غنتكلموا فيها على لانتيغراسيون ديال اون سوسيتي دو ليفريزون اللي هي لا سوسيتي شيبسين. دونك كما كتعرفوا كاملين شيبسين هي اون سوسيتي دو ليفريزون اللي كدير لي سيرفيس ديال لا كونفيرماسيون ديال لي كوموند، الوير هاوسين اولا لو ستوكاج ديال لي برودوي ديالكم بلس لا ليفريزون في لي بيي ديال السنغال، كوت ديفوار اي بيانتو غادي يكونوا ان شاء الله دوطخ بيي. هاد الانتيغراسيون هادي ان شاء الله غادي تمكنكم من انه اول حاجه تامبورطيو لي برودوي ديالكم من لا بلاتفورم ستورينو ديريكتومون لشيبسين، يعني بلا ما تحتاجوا تعاودوا تمشيو لو كونط ديالكم شيبسين وتعاودوا تكريو دي برودوي. ثاني حاجه كتمكنكم منها واللي هي اهم حاجه هي لا جيستيون ديال لي كوموند اون طون ريال، يعني غير تدخل لا كوموند ديالكم في لو ستور ديالكم ما كتحتاجوش اكسبورتيو لو فيشي وتعاودوا تامبورطيوه في لو سيستيم ديال شيبسين. مي باغ كونطخ لي كوموند كيدوزو ديريكتومون، يعني اي كوموند طاحت في لو ستور ديالكم فهي كدوز ديريكت عند شيبسين كتبان عندهم باش انها تدوز تكونفيرما. ثالث حاجه هي كيكون عندكم ان سويفي كما قلنا اي اون سانكرونيزاسيون اون طون ريال. يعني اش يعني دوك لي كوموند ديالكم اي ستاتيو تبدل في لي كوموند ديالكم فهو كيبان عندكم في الداشبورد ديالكم في ستورينو. مثلا اون كوموند اللي هي تكونفيرمات عند شيبسين في الكول سنتر ديالهم ودارت ليها لو ستاتيو كونفيرمي، ملي كتدخلوا الداشبورد ديالكم في ستورينو كتبان لكم ديك لا كوموند باللي ولات كونفيرمي. يعني ما كتبقاوش تحتاجوا تدخلوا لجوج ديال لي زيسباس باش ديروا هاد لو سويفي. هذا كيولي عندكم لو سويفي كامل وسط ان اسباس واحد اللي هو ديال ستورينو. دونك باش ديروا لا ليزون سهله بزاف، كتجيو لا بارتي ديال ديليفري كتمشيو للشيبين كومبانيز او لا سوسيتي دو ليفريزون، كتلقاو عندكم هنايا لي سوسيتي اللي اجوتيتو مانيوالمون اون بليس كتلقاو هنايا الفوق شيبسين. دونك كتكليكيو عندكم دو بوسيبيليتي. بالنسبه للناس اللي كاينين في ستورينو وباقيين جداد في شيبسين، يعني مازال ما داروش لو كونط ديالهم في شيبسين، كيمكن لهم انهم يجيو لهنايا ويديروا الكرياسيون دو كونط. يعني في لا بارتي ريجستر كيديروا الاسم الكامل ديالهم، ليميل و لو نيميرو دو تليفون. كنركز بزاف على ليميل و نيميرو التليفون خصهم يكونوا صحاح باش كومسا من بعد كيتصلوا بكم السيبور ديال شيبسين كيهضروا معكم على لي فري، كيفيكسيو معكم كاع لي كونديسيون دو فونت ديالهم وكلشي، وعاد ديك الساعات كيفاليديو لكم لو كونط. سينون بالنسبه للناس اللي عندهم ان كونط في شيبسين دونك كيجيو ديريكتومون لا بارتي لوغين كيديروا الايميل ديالهم. دونك كما قلنا كديروا الايميل المود باس ديالكم. هنايا بغيت نشير لواحد القضيه، هي انه الايميل والمود باس ماشي ديال لو كونط ديالكم في ستورينو مي ديال لو كونط ديالكم في شيبسين. يعني غتاخذوا الايميل اللي تسجلتو به في شيبسين والمود باس ديالكم وكتسجلوهم هنا باش كدوز لا كونيكسيون. غادي نديروا لوغين. دونك من بعد ما كنديروا اللوغين اول حاجه كتبان عندنا هي هذا ليسباس هذا. بيان سور غادي نجيو نقادو لا كونفيغوراسيون هي الاولى. عندنا دو شوا. لو شوا الاول هي اننا ناكتيفيو هاد لابارتي هادي. ملي كناكتيفيوها دونك لي كوموند كاملين اللي كيدخلوا لو ستور ديالنا غادي يوليو يمشيو ديريكتومون لشيبسين، يعني يتسانكرونيزاو مع شيبسين. هذا بالنسبه للناس اللي كيكونوا دايرين ان ستور مثلا لكل بيي، كيكونوا مفرقين لي ستور ديالهم على حسب لي بيي اللي خدامين فيهم. مثلا خدام في الكوت ديفوار غادي اكتيفي هاد لوبسيون هادي باسكو لو ستور ديالو كامل خدام على الكوت ديفوار. سينون نقدروا نديكوشيوها بالنسبه للناس اللي عندهم الملتي كانتريز، يعني خدامين في بزاف ديال البلدان بحال لو كا ديال هاد لو ستور ديالي انا عندي 3 بيي هنايا. دونك غادي نختار مثلا كوت ديفوار، يعني اي كوموند دخلات لو ستور ديالي من لا كوت ديفوار اولا فيها لو بيي لو كوت ديفوار دونك غادي تولي دوز ديريكتومون لشيبسين. غادي نديرو كونفيرمي. اون فوا كونفيرمي بيان سور لي كوموند كاملين اللي كيدخلوا كيوليو يبانو اوتوماتيكمون عند شيبسين في لا بارتي ديال الاوردرز كتولي تبان باندين. بالنسبه لهنايا لا بارتي ديال لي زون اللي كيكونوا ديجا بريديفيني عند شيبسين كيبانوا عندكم بلي بري ديالهم. لا بارتي الثالثه اللي مهمه اللي هي لي برودوي. هنا كتبان عندكم لا ليست ديال لي برودوي ديالكم كاملين اللي ممكن ديروا لهم امبورطي باش يتامبورطاو في لو سيستيم عندكم في شيبسين. دونك انا باغ اكزومبل غادي نامبورطي هاد لو برودوي هذا وهاد لوطر برودوي. دونك
غادي نامبورتي هاد لي دو برودوي. ملي كتمشيو لابارتي ديال شيبسين فهما كيبانوا لكم بلي مامبورتين. دونك من بعد ما كنامبورتيو لي برودوي ديالنا كنجيو للسيستيم عندنا في شيبسين، كندخلو لو كونط ديالنا، كنجيو لابارتي برودكت، كنلقاو ديجا لي دو برودوي اجوتاو. بالنسبه لو برودوي لو ترويزيام اللي عندي انا فيه لو ستوك كنت ديجا ماجوتيه قبل ودايره ليه ليكسبيديسيون ديالو. دابا في هاد لابارتي هادي ولا في هاد لافاز هادي كيكون عندكم لي برودوي ماجوتين عندهم زيرو في لو ستوك، كتجيو لي زيكسبيديسيون كتكريو اكسبيديسيون عادي بحال كيما مولفين كتكريو في لو سيستيم ديالكم في شيبسين. دونك بحال ديما كيما مولفين كتختاروا لو مود دو ترونسبور، كتقادو كلشي. كنجيو لي برودوي كيما كتشوفوا كيبانوا عندكم بلي لي برودوي ديالكم بلي زيماج بلو نون ديال لو برودوي بلو بري ديالو حتى هو. دونك ديك لافاز كامله ديال لاجو ديال البرودوي كنكونوا حيدناها عليكم، دونك كيكونوا كيتامبورطاو اوتوماتيكمون. كتقادو ليكسبيديسيون ديالكم كديروا لها سيف. دونك حتى دابا مزيان عندنا اون اكسبيديسيون تكريات بهاد لو برودوي. دونك في هاد لابارتي هادي الوير هاوس ديال شيبسين كيشوفوا لي زيكسبيديسيون اللي وصلوهم، كيديروا ان رابروشمون بين داكشي اللي وصلهم في ليكسبيديسيون وبين داكشي اللي ديكلاريتو، كيفاليديو لكم ليكسبيديسيون باللي غوسو. ديك الساعه ملي كتكون غوسو اوتوماتيكمون كيتاليمونطا لو ستوك ديالكم وكيولي فيه داك لا كونتيتي اللي ديكلارات باللي راه وصلات. ديك الساعه ملي كيكون عندكم هاد لابارتي مزيانه وكيكون عندكم لا كونتيتي ديال لي برودوي في ستوك، كيوليو لي كوموند اللي كيدخلوا ديريكتومون لو ستور ديالكم كيبانوا في لو سيستيم في شيبسين. دونك دابا غادي نجيو ندوزو اون كوموند في لو برودوي اللي درناه في لابارتي ديال شيبسين. غندوزو فيه اون كوموند عاديه. بيان سور لو بي اللي مختارين باغ ديفو هو لا كوت ديفوار. كما كتشوفوا هنايا الا جيت الاوردر كما كتشوفوا هنايا في لابارتي اوردرز لا كوموند اللي اجوتينا هي هادي. الا جينا لو سيستيم ديال شيبسين غادي ناكطواليزيو. دونك لا كوموند هي هادي لا ميم بنفس لي كوردوني نفس لو برودوي، ولكن ليطا دو كوموند ديالها هو اوت اوف ستوك. علاش اوت اوف ستوك؟ باسكو كيما قلت لكم مازال ما كرييتش اون اكسبيديسيون، داكشي لو برودوي ديالي فيه مازال زيرو في لا كونتيتي، دونك لو ستاتيو ديالو هو اوت اوف ستوك. اون فوا غيكون لو ستوك اليمونتي بيان سور غادي تبقى لا كوموند بيندين يعني اون اتونت دو كونفيرماسيون. باغ لا سويت ملي كتكونفيرما ولا كيدار عليها اي موديفيكاسيون دو ستاتيو كونفيرمي بايي ليفري ولا اي ستاتيو فهو بيان سور كدار لا ميزاجور اوتوماتيك في لا بلاتفورم ديال ستورينو وكيبقى يبان عندكم لو سويفي ديال هاد لي زيتاب كوموند. سينون دابا من بعد ما تفاليدات لينا ليكسبيديسيون ديالنا ولا عندنا لو ستوك اليمونتي يعني عندنا فيه لو برودوي ديالنا عندنا فيه دو ستوك، غادي نجيو ندوزو ان اكزامبل ديال لا كوموند. دونك لا كوموند ديالنا ها هي دازت. غادي نجيو لا بارتي ديال اوردرز ناكطواليزيو. بيان سور بحال ديما الا اكطواليزيت في لا بارتي ديال لو كونط ديالنا في شيبسين فهي غادي تاجوتا. هي هذه لا دانيير كوموند ديالنا. دونك كما كتشوفوا في لي كوموند ديالنا عندنا دي كوموند اللي هما كونفيرمي، دي كوموند اوت اوف ستوك، دي كوموند اللي هما كانسل، وكاينين اللي مازال باندين يعني اون اتونت دو كونفيرماسيون. هاد لي كوموند وهاد لي ستاتيو كاملين فهما كيجيو اوتوماتيكمون من عند شيبسين، يعني ماشي ضروري نتوما تدخلوا هنايا وتبداو ديروا دي موديفيكاسيون. اي شونجمون دو ستاتيو دار او نيفو ديال شيبسين ولا او نيفو ديال لو كونط ديالكم فهو كيبان اوتوماتيكمون عندكم. دونك كما كتشوفوا فاش كنأكطواليزي كيبان عندنا هادو لي ستاتيو اللي كاينين في هاد الاوردرز اوتوماتيكمون هما اللي كيبانوا حتى في لو ستور ديالكم ولا في لو داشبورد ديالكم في لا بلاتفورم ستورين. اي دوكو بحال هكذا كيكون عندكم داشبورد واحد هو اللي كتقدروا ديروا فيه لي سويفي ديالكم كاملين، كتشوفوا فيه الاوردرز ديالكم كاملين، لي شيبين، لي كونفيرماسيون ديالكم وكلشي كيبقى عندكم في ان سول اسباس. الا احتاجيتو تعرفوا بلوس دانفورماسيون على الانتغراسيون ديال شيبسين
في لا بلاتفورم ديال ستورينو. بيان سور تقدروا تكونتاكتيو لو سيبور ديالنا في اي وقت، دائما حنايا في الخدمه ديالكم. كتقدروا بيان سور تدخلوا للماناجر، كتمشيو للسيبور وكتفتحوا تيكيت باش كتسولونا على اي حاجه بغيتو. حنا بيان سور هنايا باش نجاوبوا على جميع الاسئله ديالكم. سينو الا عندكم دوطخ كيسيون ولا شي حاجه بغيتو تشوفوها في دوطخ فيديو، تقدروا تخليوها لينا اون كومونتير، وحنا ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نصوروا لكم لو ماكسيموم دو فيديو اللي نشرحوا لكم فيهم.